السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كي داز نهاركم؟ بخير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الكيك كنديرو كل نهار ال goûter وعزيز على ولدي. المهم 4 البيضات، فانيا، خمارات، جوج خمارات و cacao powder. المهم وانا درت فيه الشوفان، الشوفان مزيان، كيقولك مزيان داكشي، انا درتو في الكيك، جربته اليوم جا زوين. المهم خلطنا البيض، درنا عليه السنيده، الزيت، كاس من حاجة. درنا فانيا، الشوفان كيجي زوين في الكيك، انا كنصح الناس يوليو يديروا، وماشي كيجي المذاق ديالو زوين. المهم هنا درت الدقيق. بالنسبة للدقيق ما تديروش بزاف، انا درت غير شوية باش يجي كيك زوين. هنا راه ولدي راه محيح حتى تيغوت، باغي يطلع فوق حدايا تما، وعطيت على ماما شداتو ليا. نديرو خمارات، جوج خمارات، المقادير ديال الكيك عادي ديال اللي كنديرو ديما، يعني اغلبية ديال الناس هاد المقادير كيديروهم. انا زدت غير الشوفان، الشوفان كيجي زوين. ان شاء الله كل نهار نشاركو معكم حاجة. كنتمنى يعجبكم هاد الكيك ويجي زوين، غير جربوه. هنا درت الشوفان، نديرو غير شوية ديال الشوفان، ما تقووش بزاف باش الخليط ما يعقدش. وبالنسبة للتزيين كل واحد يعني يدير داكشي اللي عنده، يعني اي حاجة عندك تقدري تزيني بها، شوكولاط تقدري ديري غير confiture، فهمتي؟ يعني اي حاجة تقدري تزيني. فانا درت غير chocolat noir، chocolat blanc، ودوك الشوكولاط صغير كيدار في كوكيز، انا درتو في هاد الكيك ديالي. وهادوك التمر ديال الشوكولاط تيجيو زوينين. المهم هنا كملنا الخليط، غادي نحاولوا ما نعمروهمش بزاف باش ما يفيضوش لينا. انا درت جوج عواشق في الوحدة. هاد الجبانيات هما اللي كنت خديت من مرجان، كنت قلت لكم غادي نشاركهم معكم، هادو هما اللي خديت. هنا خرجتهم من الفران، كاين شي وحدين فاضو، ماشي مشكل، كلشي كيتكال. المهم جاو زوينين. هنا شو ذوبت الشوكولاط، درت ليه حمام مريم وبديت كنقاد ليهم في الزواق وداكشي. المهم جاو زوينين، حتى المنيضر ديالهم جا زوين، واخا شي وحدين جاو متنمروش عليهم. المهم يتكالو هادوك ياكلوا ما ولدي. دابا انا راه تنصايب وبخشي لتحت تحت البوطاج. ان شاء الله كنتمنى يعجبوكم. هادوك درت فيهم chocolat blanc وغندير عليه من فوق chocolat noir. هنا شفتو كي جاو زوينين.